سامي مروق. ها يا نصورة ملي فيق يشد الطريق، هاو ماشي هاو جاي. هاي والله بالحق، هاو ماشي هاو جاي، هاو ماشي هاو جاي. منو على حسه وتفيق وتزلع عمره ما يضيق، وديما بحسهم هاي هاي، وديما بحسهم هاي هاي. عندهم صورة يعيش بالريق، كلها تحب تطلع على ظهري. موزيكا freestyle وات، عايشة problème ها صديق، تهز وتجيب في الكلامات. حمودة جايبها النيق، يعرف كان خذ وهات. بونتا والعود شلبيق، في الزنقة برشا حكايات. هاي والله بالحق، هاو ماشي هاو جاي، هاني ماشي هاني جاي، هاو ماشي هاو جاي، هاني ماشي هاني جاي، هاو ماشي هاو جاي. هاي يا جماعة براو بين بدا تو ياو يوم لا جو. شبيك ça va؟ برفان أجلك. سامحني مبرفن وحط الحطة وين على خير؟ أكيد راهو ماشي خارج مع صحابه باش يعملوا قهوة كالعادة. وانت هكيك مسيبته يدخل ويخرج ويمشي ويجي. تعرف أنا كان جا راجلي، كان جا راجلي نهز فيه وننفض، نهز فيه وننفض، نهز فيه وننفض. عندك الحق. oui الرجال والزمان ما فيهم شمال. exactement. مروب. ها يا حبي، ماني غسلت لك المعون ونشرت لك الصابون وصيخت لك المنشر، وتو باش نمشي ناخذ لك الجاتو بالشوكولاته يا روحي. باهي، اي bye bye. تعرف اي حاجة نشهيها مالحة ولا حلوة جيبها لي من غير ما نقول له. oui نعرف. زعما شكون جينا؟ ما تعرفش؟ ها الصورة هاك ما بطيتش. لف ها. هيا يا جماعة خلينا نمشي أنا لبيتي، وكان استحقيتوا أي حاجة عيطولي. تعرف مني قداش ناس مليح كي يوم تراكي. أم تراكي ناس مليحة، هذاك اللي هلكها. علاش؟ ما تعرفش علاش؟ والله ما نعرف. ما تعرفش صاحبك شو عمل؟ والله ما نعرف. يبرفن يحط الحطة ويخرج، نقول لها دور وراه، لوج وراه، شوف وراه، وشيء يبرولها كعبة جاتو. صح عليها. صح عليها؟ لا لا الله، منات تبرول بكعبة جاتو ما يجيش منه هذا. شو منصورة؟ أنا منى تعرفني نحبها أختي وأكثر من أختي، نحبها حب ما فميش. وهو صاحبك ولا مش صاحبك؟ صاحبي. صاحبك، وأنا نحب لهم كان الخير، donc لازم يطلقوا. يطلقوا؟ لا زي ما قالش بيه ربي، هو صحيح قاعد يغلط معاه الايامات، اما نجموا ندخلوا بالصلح. exactement، انت شوفي لي شكون وانا نعرف نحكي معاها منى. هاي يا جماعة عيطولي. sûr ما سمعت شيء؟ non. OK. مروبون ماشية الامور. ها؟ تو معيط لي باش تقول لي ماشية الامور. انت صاحبي ولا؟ هي تكلم بركة. تو ماكش ناسي حاجة باش تحكيها لي؟ هي ناسي. هي احكي مال. هي ماني قلت لك ناسي. قابلتش شكون الايامات؟ هي قابلت عايشه بحذا منى. اي بخلاف عايشه. هي قابلت شكون؟ منى. ايه خرجت مع شكون؟ عملتوا قهوة، حكيتوا شي حاجة؟ ليه ليه؟ ها هي تذكرت، هي قابلت واحدة محلية على الاخر. هي وشنيا وصاف هذي؟ والله طويلة مش معبيه برشا. حتى منى طويلة ومش معبيه برشا. ايش معجبك فيها؟ ما عجبني فيها طولها النعناع وضربت الخضر اللي فيها راهو. ضربت خضر علاش؟ هذه ماكله بنيات. على الفازة باش نجيبها معايا للدار غدا. باهي. شنيا؟ باش تجيبها معاك للدار؟ لاباس انت في راسك؟ ننصحك نصورة تنقذ روحك وتجيب واحدة للدار انت زاده. باهي. هيا bye. ها شبي بابك يزرد كيفك صلحوا. منوش؟ oui عزيزتي. انت شو عامله مع مروب؟ مروب هذاك عمري. انت ديما على نيتك. ما قلتلكش عاد امبارح وين مشي؟ وين؟ مو مشي يخولي في cadeau. cadeau؟ يبرول فيك. ما امبارح عيد الشجرة عاد يا اخي، مشي المرنيك جيب لي الشجرة هذيك. عيد الشجرة؟ ايه oui، مروب ما يفلت حتى مناسبة باش يشري لي cadeau. oui. وانت صوره جيبلك؟ جيب لي، ما جيبليش. جيب لي شجرة كبيرة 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 énorme، d'ailleurs ما دخلتش للدار. يعطي الصحة. ما طول عمره. oui، عرفت شكون؟ OK، نستنى فيك. عشوشتي ça va منو ça va؟ اهلا صوره. اجاني يا حبي، راني عرفتها واحدة طويلة ومسلعقه. ما فيهاش الاخضر par hasard؟ اي والله فيها الاخضر، اما انت منين عرفتها؟ ها صورة جيت، هاي اللي حكيتك عليها البارح، شريتها cadeau لمنوشتي. والله طويلة هي ومسلعقه وفيها الاخضر، فيها الاخضر. العيدات الكل يشري فيهم كادوات، حتى عيد الشجرة يجيب لها شجرة. مش كي همي. مروب، علاش هكا؟ اش عملت لك؟ تو عيد الشجرة يهدوا فيه cadeau، غليت عليه الخبزة راك مع عايش. قلت لك جيب لها واحدة وانت ما حبيتش امورك. هي تو كيفاش نجم نصلح غلطي يعني؟ اسمعني، عيد النملة قرب، ننصح جيب لها cadeau زاده. عيد النملة يهدوا فيه cadeau؟ اسمع، جيب لها طريف بابا. بابا ريتا البابا حله واخرج.